السلام عليكم، معكم أمين من قناة أمين التعليم. اليوم إن شاء الله بإذن الله غادي نبداو واحد الدورة مجموعة ديال لي زيكسيرسيس كوريجي اللي متعلقة بلا كونطا جينيرال. الحل الوحيد باش أنك تميتريزي وتفاليدي ليا هاد الموديول هذا هو البراتيك، الخدمة ديالاش ديال الفهامة كاينة، ولكن دي زيكسيرسيس كوريجي من لهنا للآخر ديال العام. الناس ديال لافاك اس ان ان شاء الله باذن الله الا تبعوا معايا هاد الدوره ان شاء الله غيفاليديو هاد الموديول هذا. الناس اللي يلاه بادين لا كونطا جينيرال في ليستيا او بيان بروميير اني ديال الباك يخدموا معنا هاد الدوره. اي شابيتر كاينه في الاس ان غنخدموا عليها دي زيكسيرسيس كوريجي قبل الاخر قبل الامتحانات. سي بون. عاوتاني الاس 2 نخدموا لي زيكسيرسيس كوريجي حتى الامتحانات ديال لا فان داني. سي بون. دونك غندير واحد البلاي ليست اس 1 اكسرسيس كوريجي، وان شاء الله في الدوره الثانيه غنديروا بلاي ليست اس 2 اكسرسيس كوريجي د لا كونطا جينيرال باش ما يبقاش عندنا مشكل. شوف ولد الناس، غادي نبداو كونطا من الزيرو واخا ما تكونش عارف اصلا شنو هي كونطا. سي بون. دونك نبداو على بركه الله. دابا لينا فريض انك انت بغيتي تكريي واحد لونتربريز اللي كتفرج فيا، بغيتي تكريي واحد لونتربريز. الا سولتك شنو اللي خاصك باش تكري لونتربريز، اوتوماتيكمون غتجاوبني غتقول لي خاصني فلوس. واخا سيدي، الفلوس اللي خاصك باش تكري لونتربريز في لا كونطا جينيرال كتسمى هي الكابيتال. شنو هو الكابيتال؟ هو راس المال. سي بون. واش كاين شي نوع واحد اخر نقدر نجيب منه فلوس باش نكري لونتربريز ديالي؟ اييه، مثلا نمشي نتسلف من البنكه. هاد العمليه كتسمى في لا كونطا جينيرال لومبرانت، كنتسلف فلوس من عند البنكه. كاين شي طريقه واحده اخرى؟ كاينه. فورنيسور، نقدر نجيب منه السلعه اللي غنبيعها للكليان، ولكن ما عنديش الفلوس دابا باش نخلصو. غنقول له صبر عليا اكريدي، يعني غادي نخلصك السي الفورنيسور ابخي واحد 2 موا 3 موا 4 موا على حسب المده اللي غنتفاهم فيها انا وياك. اوكي. دونك عندي اللي فهمنا حاليا بان الا بغيت نكري واحد لونتربريز خاصني مصادر ديال الدخل. اوكي. اما راس المال على شكل كابيتال، اما سلف من البنك على شكل اونبرانت، اما ناخد سلعه من الفورنيسور ولكن نخلصو حتى من بعد. سي بون. كتسمى فورنيسور. اوكي. كريدي ديال فورنيسور. واخا سيدي، دابا هادو قلنا عباره على مصادر. وشنا هي المصادر في لا كونطا جينيرال؟ هما لي غوسورس. سي بون. عقل عليا هاد المصطلح، قلنا غنبداو كونطا من الزيرو. دونك شنا هي لي غوسورس؟ هما المصادر منين جبت الفلوس ديالي. وعلاش اخويا اصلا جايب ليا هاد الكابيتال وتسلفتي من البنكه ومشيتي عند الناس الفورنيسور باعوك السلعه بالكريدي؟ باش انني ندير بيهم شي حاجه، باش انني نبدا الخدمه ديالي، باش انني نبدا نشري الماتيريال ونبدا نتوكل على الله في الخدمه ديالي. سي بون. دونك هاداك الشيء اللي غادي نشريه، دوك الفلوس اللي غنحولها على شكل ممتلكات كتسمى لي زومبلوا. فاهمين؟ دونك شنو قلنا؟ المصادر هما لي غوسورس. دوك الفلوس اللي جبناهم من خلال المصادر ديالنا حولناهم لشي حاجه ولينا كنملكوها، ممتلكات ديالنا، كتسمى لي زومبلوا. سي بون. اما اول حاجه داك الفلوس كان اول حاجه كنمشيو كنديرو تاسيس ديال الشركه من الناحيه القانونيه، كنسجلوها بسميتنا، كتسمى لي فخي دو كونستيتيسيون. اما كنمشيو نشريو ان موين دو ترونسبور اللي كنخدمو به وسط واحد الكاميو، واحد الفواتور سيرفيس اللي كنخدمو بها وكنحتاجو بها في لونتربريز ديالنا، كتسمى ماتيريال ترونسبور. اما نمشيو نشريو واحد البيسي، مجموعه د البيسيات، كتسمى ماتيريال انفورماتيك. اما نمشيو نشريو دي بيرو، دي شاز، كيتسمى ماتيريال د بيرو. اما كنشريو دي مارشانديز على شكل سلعه، او بيان دي ماتيير بروميير على شكل مواد اوليه. اما الفلوس اللي كتبقى لنا من دوك المصادر
كنخليو واحد البركه منها في لا بنك ديال ماشي ديالك انت امول لونتربريز، ديال الكونت ديال رقم الحساب ديال الشركه، كتخلي واحد الفلوس في البنكه سي بون كتسمى بنك واخا سيدي. او بيان كنخلي واحد الفلوس كتكون عندي في لاكيس لداخل ديال الشركه. اوكي الا جاب الله احتاجيت شي حاجه جاتني على غفله تنخلي فلوسي في الشركه في واحد البلاصه كتسمى لاكيس سي بون. هاد لونتربريز واش ها انت كريتي لونتربريز ديالك ما غتوكلش على الله وتبدا في لاكتيفيتي ديالك تبدا الخدمه ديالك ضروري دونك ما يمكنش تخدم بوحدك في السوق. كاينين دي بارتنير كاينين شركاء. شنو هما هاد الشركاء؟ اول حاجه ضروري مع كنتعامل مع البنكه. البنكه فاش كتفيدني؟ الا جاب الله بغيت تعطيني الكريدي، الا بغيت ناخذ من عندها الكريدي خاصني نمشي للبنكه باش ندير واحد الطلب باش ناخذ الكريدي باش نخدم به. اوكي البنكه غتعطيك الكريدي فابور؟ لا، خاصك تعطيها مقابل ديالها الفوائد لي زانتيري. دونك عندي دي زوبيراسيون اونتر شكون؟ اونتر انا مول لونتربريز اي لا بنك. عطاتني الكريدي وعطيتها مقابل الكريدي ديالها الفوائد، رديت ليها الكريدي ديالها زائد لي زانتيري. دونك هاد العمليه كتسمى لي فلو. ما تسمع لي فلو هما لي زوبيراسيون اللي تيكونوا مع الشركه ديالك اونتر واحد لو بارتنير واحد الشريك ديالك اقتصادي سي بون. ما كايناش غير البنكه، كاين لي فورنيسور. الفورنيسور الا باع ليا المارشانديز ا كريدي خاصني نعطيه مقابل ديالو الفلوس. او بيان ما تكونش غير كريدي، تعطيني بار اكزومبل سلعه خاصني نخلصك مقابل ديالها سي بون. اوكي دونك عندي واحد لوبيراسيون. نفس الديكور بالنسبه للكليون. الكليون الا بعت ليه المارشانديز او بيان بعت ليه لو برودوي ديالي غيخلصني مقابل فلوس. دونك عندي واحد دي فلو دي زوبيراسيون اونتر لونتربريز اي لو كليون سي بون. البيرسونيل السيد اللي غيخدم عندي فابور؟ لا، خاصني مقابل الخدمه ديالو خاصني نعطيه واحد الصالير واحد ريمونيراسيون سي بون واحد الاجره. اوكي سيدي. ليطا كتعطيك البنيه التحتيه، كتعطيك لي زانفراستركتور، كتعطيك لا سيكوريتي، تعطيك السبيطارات لا سينيسيت. يعني كاينين ليطا كتعطيك واحد لي سيرفيس واحد الخدمات. واش فابور؟ لا، مقابل انك خاصك تخلص ليها لامبو ديالك، خاص تخلص ليها الضريبه في الاخر ديال العام. يعني كيكونوا واحد التعاملات ما بين لونتربريز اي لي بارتنير ديالها سي بون الشركاء ديالها. اوكي سيدي. هاد التعامل اللي كتعامل معاهم لونتربريز ضروري خاص دي بياس جوستيفيكاتيف اللي تيكونوا وسيط ما بينها وما بين الشركاء ديالها ما بين لي بارتنير ديالها اللي الهدف منها هي لا كونطابيليتي جينيرال. دونك لا كونطا جينيرال هي الحاجه الوحيده اللي كتساعدنا باش هاد لونتربريز تولي تتعامل مع لي بارتنير ديالها بشكل قانوني سي بون. هادشي علاش القانون تيقول لك بان اي واحد غيدير لونتربريز راه مفروض عليك اول الناس خاصك دير لا كونطا جينيرال. الهدف من لا كونطا جينيرال هو انك دير في الاخر ديال العام لي زيتا سانتيز. شحال عندنا من لي زيتا سانتيز؟ عندنا 5 لي زيتا سانتيز هما عندنا لو سي بي سي لو بيلون سي بون، عندنا l'état de solde de gestion, tableau de financement et l'état des informations complémentaires. اوكي سيدي. هاد الخمسه كيتسموا دي زيتا سانتيز. وقتاش كيداروا؟ حتى الاخر ديال العام. اوكي سيدي. هاد لا كونطا جينيرال هي عباره واحد لوتيل دو جيستيون. الناس الشركاء د لونتربريز ملي تيبغيو يديروا واحد الدراسه واش هما غاديين مزيان ولا راجعين باللور كيعتمدوا على المعطيات اللي تقيدات في لا كونطا جينيرال كوم اوتيل دو جيستيون سي بون واش يقدروا يحسنوا من المردوديه ديال لونتربريز.
او نيفو فيسكال ليطا ملي غتبغي تخلصها لامبو ديالك، واش اي مونطون ممكن تعطيها في الاخر د العام؟ لا، خاصها تبني داك لو مونطون، هو اللي غتشوفوه ان شاء الله باذن الله في واحد الموديول كيتسمى الفيسكاليتي، وحتى هو الحمد لله باذن الله شارحينه في لاشين ديالنا. كتعتمد على دي كالكول باش كنشوفوا بشحال ربحتي في الاخر ديال العام، من خلال داك الربح اللي حققتيه في الاخر ديال العام غتخلص واحد البركه على شكل ضريبه. سي بون، هادو كنعتمدوا على معطيات ديال لا كونطا جينيرال. او نيفو د لا جوستيس المحكمه، اون كا وقعت واحد الليتيج، سي بون، شي واحد نكرك باغ اكزومبل بعتي ليه واحد المارشونديز وما خلصكش، اوكي، او بيان العكس، واحد الفورنيسور باع لك السلعه وديجا انت خلصتيه وقال لك لا ما خلصتينيش، تيكون عندك دي بياس جوستيفيكاتيف، حجج بانك انت راك ديجا خلصتيه، في تلقاوهم في لا كونطا جينيرال. هادشي باش كنقولوا بان لا كونطا جينيرال ضروريه لاي واحد عنده اونتربريز. هادشي علاش كنسميوها سي اون تكنيك دونجسترمون. اي اوبيراسيون، اي فلو دارتها لونتربريز مع اي واحد هنا، والا خاصها تقيد لونجسترمون كونطابل ديال جميع لي فلو. شنو هما لي فلو؟ هما لي زوبيراسيون effectuées par l'entreprise اللي كديرها الشركه ديالنا، سي بون، au cours d'une période déterminée اللي معروفه باختصارا واحد ليكسيرسيس كونطابل. شنو هو ان اكسيرسيس كونطابل؟ فيما نسمع اكسيرسيس كونطابل هي ديك لاني، سي بون، لنفرض من لو 1 2021 حتى لو 31 12 2021، هذا كيتسمى اكسيرسيس كونطابل، عام واحد لاني، سي بون، سي بون سيدي. دونك اوتوماتيكمون قلنا بان لونتربريز محتاجه انها دير لا كونطابيليتي جينيرال. واش يقدر مول الشركه يدير لا كونطا جينيرال بالنسبه لونتربريز؟ لا، خاصو يخدم معاه واحد السيد سميتو ان كونطابل اللي كيكون ديجا عارف شنو هي لا بروسيدور كونطابل اللي خاصو يديرها او سان ديال لونتربريز. اول حاجه ملي كتاسس الشركه ديالك راه كاينين مصاريف، سي بون، كنحطوهم في لو بيلون دوفيرتور. يعني ملي تنكريو لونتربريز ديالنا، مسيو لو كونطابل تيكريي اول مره واحد لو بيلون كيتسمى دوفيرتور ديال لونتربريز، سي بون. ملي حلينا الشركه كنديروا واحد لو بيلون اللي هو غنشوفوه اليوم ان شاء الله وغادي نشرحوه، فيه لا كرياسيون ديال لونتربريز، لا سيتوياسيون فينانسيير ديال لونتربريز، سي بون. جينيرالمون تيكون في لو 1 ان باغ اكزومبل، ممكن ما يكونش في لو 1 هاد السيد مول الشركه بغا يكري لونتربريز ديالو في شهر 5، في شهر 6، في شهر 7، المهم لا دات اللي غيبدا فيها النهار الاول وغيأسس الشركه ديالو، خاصو يعطي لو كونطابل لي ريسورس ديالو، المصادر منين جاب فلوس، خاصو يقيدهم لو كونطابل في لو بيلون دوفيرتور. وشنو درتي بيها؟ شنو هما لي زومبلوا؟ شنو هو لاكتيف ديالك؟ سي بون. دونك اي حاجه دارها مول الشركه مسيو لو كونطابل تيقيدها على شكل لا كونطابيليتي جينيرال، سي بون. دونك اول حاجه تيكريي لو بيلون دوفيرتور، اوكي سيدي. دونك دار لو بيلون دوفيرتور، اوتوماتيكمون هاد لو 1 2020 خاصو ينوطي كاع لي زوبيراسيون، يدير ليها لونغيسترومون. وفين كدار لونغيسترومون كوتيديان ديال كل نهار؟ كدار في لو ليفر جورنال، سي بون. اي حاجه كتشوفها والا غنخدموا ليها بزاف لي زيكسيرسيس ما تهش لها، سي بون. ملي كنديروا لو ليفر جورنال خاصنا نديروا لو غران ليفر. لو غران ليفر دونك هاد لي ليفر جورنال عباره على دي زوبيراسيون. باغ اكزومبل شريت سلعه اليوم، لغيت ليه عاوتاني ديك السلعه اللي شريتها البارح درت ليها لا فونت، دونك سكيفي عندي واحد الموفمون او نيفو ديال المارشونديز. هاد الدور ديال لو غران ليفر كيدير ليا خلاصه ديال كاع الكونط
ديال المارشونديز على سبيل المثال، بشحال شريت من السلعه وبشحال بعت من السلعه، كيعطيني الخلاصه بوندون واحد لا ديوري ديتيرميني. سي بون. لا بالونس دي كونت هادي دايرينها باش يدير لنا لا فيريفيكاسيون، يتحقق من كاع لي كونت اللي خدمناهم هنا باش نشوفوهم واش كوريكت. دونك ما تهش الهم، اي مرحله غنشوفوها في لا بروسيدور كونطابل غنخدمو عليها دي زيكسيرسيس كوريجي. الهدف منا شنو؟ هو نصايبو في الاخر العام دي زيتا سينتيز. حاليا شنو كيهمنا au niveau de la compta générale؟ كيهمنا le CPC et le bilan. Le CPC, c'est un compte de résultat et le bilan, c'est un compte de situation. C'est bon. أول حاجة ملي كنديرو لا بالونس يعني خاصنا نعرفو دابا حنا درنا لو بيلون دوفيرتور. سي بون. دونك شفنا السيد المصادر الدخل ديالو وشفنا الممتلكات ديالو. اوكي، خاص هاد لي زومبلوا او بيان لاكتيف خاصو يساوي الباسيف. واخا سيدي هذا هو لو بيلون دوفيرتور، ولكن لونتربريز خاصها تخدم، خاصها توكل على الله، خاصها دير دي موفمون اشا فونت مارشانديز. سي بون. دونك عندها واحد الموفمون. هذاك لو بيلون اللي دارتو النهار الاول واش غادي يتشونجا؟ سي نورمال غادي يتشونجا. دونك باش نعرفو انه تشونجا، اما راه ديجا عندنا واحد الريزولتا بينيفيس او بيان بيرت عن طريق لو سي بي سي، باش كيوضح ليا النتيجه ديال واحد لا دات ديتيرميني وصلنا ليها، ونعرفو لونتربريز ديالنا واش رابحه ولا خاسره، النوعيه ديال ديك النتيجه الريزولتا. ملي تلقاو لو مونطون الريزولتا كنشدو هذاك لو بيلون ديالنا كنموديفيو عليه داك الريزولتا اللي لقيناها في السي بي سي، كيتسمى بيلون دو كلوتور. ماشي كلوتور ديال لونتربريز، لا، كلوتور غير ديال ليكسيرسيس كونطابل، حيت قلنا لو بيلون كيدار كل عام من لو 1 جانفي ان حتى لو 31 12 ان. عندي لو بيلون ديال واحد لاني فلانيه. عاوتاني ملي درنا لو بيلون دو كلوتور باغ اكزومبل ديال 2020، هذاك نفسه لو بيلون دو كلوتور 2020 هو نفسه لو بيلون انيسيال ديال العام الجاي اللي غنبداو به عاوتاني، كيتسمى لو بيلون انيسيال ديال 2021 على سبيل المثال. سي بون سيدي. دونك هاد لو بيلون كي داير؟ ها هو لو بيلون قلنا عباره على عندنا دي ريسورس هما مصادر منين جبنا الفلوس ديالنا، وعندنا لي زومبلوا. سي بون. دونك غنبداو بلو بيلون. لو بيلون كيبان لنا حاليا شنو هو؟ اوتوماتيكمون تيبان ليا واحد لو طابلو. شوف، واخا تشوف هادشي كامل مكتوب ما تدوخش ليا، غنشرحو لك بواحد الطريقه بسيطه اللي غتولي كطير في هاد لي زوبيراسيون. سي بون. اوطون كو انت يلا بادي، هادو هما المعلومات اللي غتحتاجهم في اي اكسيرسيس كوريجي غيجيك في الامتحان. اوكي، اعطيني غير شويه ديال الوقت وغنفهم لك هاد لو طابلو هذا. دونك قلنا لو بيلون كيبان ليا دابا حاليا في عينيا واحد لو طابلو. هاد لو طابلو شنو هو الدور ديالو؟ تيبين ليا لا سيتوياسيون فينونسيير، الحاله الماليه ديال لونتربريز ولكن في واحد التاريخ معين. سي بون. يعني هاد لو طابلو، هاد لو بيلون هذا ممكن ديرو لونتربريز في اي وقيته بغات باش تعرف الحاله الماليه ديالها واش مزيانه ولا خايبه. سي بون. اوكي، ما كنهضرش على لو بيلون دو كلوتور اللي كيدار في الاخر العام. لو بيلون دو كلوتور تلقاو فيه الريزولتا، واش لونتربريز ربحات ولا خاسره في الاخر العام. هذا بيلون سيتوياسيون فينونسيير ديال لونتربريز كديرو في اي وقيته بغاتها بوندون لاني كامله باش تعرف لا سيتوياسيون ديالها فينونسيير. سي بون. هاد لو بيلون هذا ملي كيتكون ليا من هاد لو طابلو الاولاني، هاد لا كولون الاولانيه اللي عندها علاقه بالباسيف. وشنو هو الباسيف؟ قلنا هما لي ريسورس. وشنو هما لي ريسورس؟
الا بقيتيو عاقلين، هما المصادر منين جبت الفلوس ديالي باش كرييت لونتربريز. منين كنجيب الفلوس ديالي؟ سي بون، هاد الفلوس منين جبتها، فاش خسرتها، فاش استعملتها. حسن هاد المصطلح خسرتها، يعني فاش وظفتها، فاش استعملتها، شنو شريت بها، هي لاكتيف، لي زومبلوا، الممتلكات ديالي. دونك اللي فهمنا حاليا بان الجهه هادي هي الباسيف، تنقصدو بها لي ريسورس، المصادر منين جبت الفلوس ديالي، اما من راس المال، اما فلوس سلفتها من لا بنك، اما خديت سلعه من لي فورنيسور سي بون ا كريدي. وشنو درتي بها؟ شريت بها ماتيريال ترونسبور، حطيت فلوس في البنكه كنملكها، شي حاجه ممتلكات ديالي. شريت بها بيسي ماتيريال انفورماتيك، شريت بها واحد المكتب ماتيريال دو بيرو. هاد لونتربريز سجلتها لي فري دو كونستيتيسيون في سميتي سي بون. دونك الفلوس اللي جبتها شنو درت بها؟ اوكي، شي هاد الطريقه اللي قلناها هي هادي. ها لو باسيف منين جبت الفلوس ديالي سي بون، وشنو درت بيهم؟ صافي، هادشي اللي عندك ما يدوخكش. اول حاجه كنبداو بلو فينونسمون بيرمانون، لا كلاس 1. في لو بلان كونطابل لا كلاس الاولانيه اللي عندك رقم 1 هي فينونسمون بيرمانون. سي بون، فينونسمون بيرمانون فين كاينه؟ كاينه في الجهه ديال الباسيف. من الكلمه ديالها فينونسمون يعني لي ريسورس، المصدر ديال الفلوس اللي جبتها، منين جبتها، ها هما مفاهمين. اما كنجيب الفلوس ديالي على شكل دي كابيتو بروبر. ملي تنقولو كابيتو بروبر يعني تيكونوا فيهم جوج ديال لي كونط كابيتال سوسيال. الا كنت انا اسوسي مع واحد الشريك وعندي سوسيتي، اما كابيتال بيرسونيل تنكون عندي واحد لونتربريز انا ومولاها، لونتربريز انديفيدويل. سي بون اوكي. دونك الراس المال ديالي لو كابيتال ديالي عباره على واحد الريسورس بالنسبه ليا باش كرييت لونتربريز ديالي. سي بون سي بون. دونك فهمنا الكابيتو بروبر. الكابيتو بروبر اي اسيميلي كاينه في لو بلان كونطابل. حنا غاديين بالترتيب دابا حاليا، هادو اهم غيبريك غتحتاجهم في لا كونطا جينيرال وانت يلا بادي. الكابيتو بروبر اسيميلي كنلقاو فيهم لي سيبفونسيون. لي سيبفونسيون شنو هما؟ هما الدعم، المساعدات اللي كتاخدهم لونتربريز اما من عند ليطا على شكل فلوس، او بيان دي سوسيتي اللي هما كبار كيعطيوك واحد الدعم مالي انك دير بهم الممتلكات ديالك، انك تشري منهم لي زيموبيليزاسيون ديالك. احنا غنشوفوا شنو هي ايموبيليزاسيون والانواع ديالها. سي بون. المهم ليسونسيال عقل معايا انك كابيتو بروبر راس المال هو الكابيتال. لي كابيتو بروبر اي اسيميلي حتى هما نوع ديال المصدر ديال الدخل على شكل سيفونسيون، على شكل الدعم كتاخدو اما من عند الدوله اما من عند شركات كبار كيعطوك فلوس باش انك دير بهم واحد الحاجه. ماشي تاخد فلوس وتخسرهم، لا، خاصك تاخد الفلوس وتبين لهم شنو درتي بهم. سي بون اوكي. لي ديت دو فينونسمون شنو تلقى فيهم؟ اهم جوج ديال لي كونط غتبقى تشوفوهم ديما وانت يلاه بديتي لا كونطا جينيرال. كنلقى لو كونط امبرانت اوبري دي زيتابليسمون دو كريدي. هاد او هادي باختصارا هي ايتابليسمون، مؤسسه دو كريدي. سي بون، مؤسسه دو كريدي هما الابناك. سي بون. دونك كيف ما قلنا ممكن ناخد الفلوس من البنكه باش نمول المشروع ديالي، كنمشي للبنك كناخد منها واحد الكريدي سي بون على شكل قرض كتعطيني باش نستعملو باش نمول لو بروجي ديالي. سي بون اوكي. اما عندي واحد الكونط فورنيسور دي زيموبيليزاسيون. شنو هاد الكونط؟ شنو تيعني ليا؟ تيعني ليا بانني ممكن نشري دي ماشين
ماتيريال نخدم بهم، سي بون، ماتيريال نخدم به، ولكن شريتو اكريدي. يعني كنمشي للناس اللي تيبيعوا دي ماشين اللي غنحتاجهم وسط الشركه ديالي، غنشري منهم ديك لا ماشين، ولكن ما غنخلصهمش اسبيس، ما غنخلصهمش كاش، غنخلصهم اكريدي. ولكن لا ديوري ديال هادو لي ديت بشحال خاصني ديال الوقت باش نرجع الفلوس من دوك المصادر ديال الدخل. الا خديت كريدي من لا بونك، داك لو مونطون اللي غناخدو منه راه واحد لا صوم اللي هي كبيره، غادي نردو ليهم حتى يدوز واحد العام او بيان يساوي عام. سي بون، فاهمين؟ يعني الفلوس اللي خديت القرض من البنكه اما ردو ليها جوسكا ان نو او بيان اكثر من عام. سي بون، اكبر او يساوي ان نو، عاد عندي الحق اني نرد الكريدي. خديت واحد لا صوم كبيره، سي بون، اوكي سيدي. fournisseur des immobilisations، خديت دي مارشانديز، خديت دي ماشين دو برودكسيون باش نخدم بهم. دونك داك المبلغ ديال ديك الماكينه اللي غنشريها راه واحد المونطون اللي هو كبير، ما غنردو حتى ابخي اون اني بحال هادي. سي بون، دونك عندي ديون ما غادي نسدها ابخي جوسكا ان نون. سي بون، يعني كثر من عام. ما يمكنش نسد الكريدي في خلال 6 موا 7 موا 8 موا، لا، خاصني واحد لا ديوري كبر من عام باش نسدد هاد لو مونطون ديال الكريدي، اما من البنكه emprunte auprès des établissements de crédit، اما fournisseur des immobilisations. قلنا شنو هو fournisseur؟ كيعطيني دي ماشين دو برودكسيون باش نخدم بهم، ولكن باعهم ليا بالكريدي. فاهمين؟ فاهمين. دونك هادو هما اهم لي كونط اللي غتحتاجهم في اي اكسرسيس غتلقاه وانت يلاه بديتي لا كونطا جينيرال. سي بون، دونك شنو هو الفينونسمون بيرمانون اللي شرحنا دابا؟ اسمح لي كندير التكرار، ولكن كنبغي نرسخ لك المعلومه. هو التمويل الدائم، الفلوس اللي جبتها وغتخدم ليا اكثر من عام. سي بون، دي مونطون تيكونوا كبار، اما تلقاو فيهم دي كابيتو بروبر او بيان كابيتو بروبر اي اسيميلي على شكل دي سيبفونسيون، اما دي ديت. سي بون، قروض، اما من البنكه، اما مشينيش عندك الفورنيسور ويبيع ليا ديك لا ماشين ولكن اكريدي. سي بون، هاد الفلوس اللي جبتها من الفينونسمون بيرمانون اللي هو التمويل الدائم ديالي، شنو غندير بها؟ غتصرف ليا على لاكتيف ايموبيليزي. سي بون، هاد لاكتيف ايموبيليزي كيكونوا فيه دي زيموبيليزاسيون. اوكي، هاد لي زيموبيليزاسيون عندنا فيهم 4 الانواع. كنسمعوا لا روبريك ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، من السميه ديالهم ما عندهمش قيمه. اوكي، دونك هاد لي زيموبيليزاسيون اللي كنشري لا ديوري ديالهم اللي تيبقاو ليا تنملكهم في لونتربريز ديالي كثر من عام، عاد عندي الحق انني نبيعهم. الا لي زيموبيليزاسيون اللي اون نون فالور واخا نبغي نبيعها ما كاينش اللي يشريها من عندي. علاش وكي دايره؟ هي هادي لي فري دو كونستيتيوسيون، الوراق ديال تاسيس الشركه ديالي. الا جاب الله بغيت نبيعهم، كاين شي واحد غيشري مني وراق دي كونطرا عقود ما عندهم حتى شي قيمه اون نون فالور. يعني واخا نبغي نبيعهم ابري اون اني ما كاينش اللي غيشريهم من عندي، ولكن خاصني نقيدهم في لو بيلون ديالي. سي بون، فاهمين؟ لاكتيف ايموبيليزي. اوكي، لي زيمو ماشي غير لي فري دو كونستيتيوسيون، كاين حتى لي فري دو بوبليسيتي. هادشي كلشي عندك في بلون كونطابل. اوكي سيدي، فاهمين؟ عندنا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، من لو نون ديالهم ما عندهمش واحد الجسم، واحد لو كور اللي هو ملموس، انكوربوريل. سي بون، بحالاش؟ بحال لو فون كوميرس، فون كوميرسيال، داك الساروت. ملي تنقولو باغ اكزومبل شريت الساروت ديال واحد المحل، شريت غير الساروت ديال واحد الشركه، عندي براءة الاختراع
واحد السيد اخترع واحد الحاجه باش نستعملها، خاصني نشري البراءه الاختراع ديالو، تيكون يتسمى البروفي، تيكون في لي زيموبيليزاسيون انكوربورال. سي بون. لي زيموبيليزاسيون كوربوريل يعني من الاسم ديالها عندها واحد الجسم اللي هو ملموس. سي بون. مثلا شنو تلقاو في هذا الروبريك هذا؟ تلقاو التيران، لونتربريز ملي غتبغي تبني الشركه ديالها تبنيها في الخوا، لا خاصها واحد البقعه ارضيه هي الاولانيه، تيران. اوكي سيدي. موراها شنو؟ عندها كونستركسيون، خاصها تبني هاد لونتربريز. سي بون. موراها شنو؟ خاصها تشري ماتيريال. سي بون. كيتسمى ماشي ماتيريال ترونسبور. ثاني حاجه داكشي بالترتيب على حسب بلون كونطابل، خاصها ماتيريال اوتياج. شنو هو الماتيريال اوتياج؟ هو داك لي ماشين دو برودكسيون، خاص يمشي نشري دي ماشين باش نخدم بيهم في لونتربريز باش نصنع ليا لو برودوي ديالي. موراها شنو كيجي ماتيريال ترونسبور، شي حاجه اللي هي ملموسه كوربوريل. سي بون. موراها كنشري ماتيريال دو بيرو، ماتيريال انفورماتيك. مفاهمين؟ مفاهمين. دونك هادو كاملين اللي قلنا ديكا تيكونوا عندنا في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، يعني تنخدم بهم لا دوغي اكثر من ان نون. سي بون. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير شنو هي؟ على شكل دو كونت اللي خاصك تكون عارفهم. بري او بيرسونيل، انت عندك لونتربريز، عندك ناس خدامين معاك كوم دي بيرسونيل. هذاك السيد اللي خدام معاك تعاود يمشي للبنكه وياخد كريدي، كيتسلف من عندك انت مول الشركه، كتعطيه لو كريدي، بطبيعه الحال كتاخد المقابل ديالو لي زانتيري. ولكن هاد الكريدي اللي غيخلصوا لك داك السيد اللي خدام معاك خاصو يكون لا دوغي ديالو اكثر من ان نون. هو كيسدد لك ليشيونس ديالك، كيسدد لك ديك الطريطه اللي تنقولوا حنايا. كل شهر كيعطيك لو مونطون ديال الكريدي ديالك، ولكن ما يكمل لك الكريدي حتى ابري ان نون. سي بون. لي تي بي شنو هما لي تي بي؟ لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك لي تيتر دو بارتيسيباسيون تو سامبلومون هما دوك السندات، لي زاكسيون. ملي كنمشي نشري واحد لاكسيون واحد لونتربريز، يعني كنستثمر الفلوس ديالي في واحد لونتربريز، الهدف منها هو ديك لاكسيون غنربح منها، ولكن ا كونديسيون تكون عندي واحد الحق ديال بارتيسيباسيون. تيتر دو بارتيسيباسيون، الحق انني يولي عندي الحق انني نشارك في القرارات ديال ديك لونتربريز. يعني شريت واحد ل 20 اكسيون كنولي انا هو مولاها، تيتر دو بارتيسيباسيون في ديك الشركه. عندي الحق انني نشارك ونصدر قرارات على حسب البورسونتاج ديال لي زاكسيون اللي شريت 20%، عندي الحق نصوت في دوك القرارات. واش هاد لونتربريز خاصها تمشي في الطريق الفلانيه، ولا تكون لونتربريز خاسره. دونك سي بون. دونك لي تيتر دو بارتيسيباسيون دونك غنربح منهم، سي نورمال، ولكن الربح غيكون عندي ابري ان نون. اوكي سيدي. دونك فهمنا تيتر دو بارتيسيباسيون على شكل دي زيموبيليزاسيون فينونسيير، اما تلقاو فيها لي بري او بيرسونيل ou bien les titres de participation. يعني فيما تشوف هاد لي كونت هادو خاصك تحطهم في لاكتيف ايموبيليزي، وبالضبط في لا روبريك ايموبيليزاسيون فينونسيير. قلنا هاد الدوره غنبداو فيها لي زيكسيرسيس كوريجي، غير بحكم دابا غنبداو هاد الدوره هادي وغنركزوا على لو بيلون. دونك درنا انتروديكسيون واخا هي طولات سمحوا لي، ولكن راه بغيت نعطي فيها جميع المعلومات. موراها غيوليو لي فيديو قصارين عباره دي زيكسيرسيس كوريجي. سي بون. اوكي سيدي. دونك عندي التمويل الدائم ديالي، مولت به لو بروجي ديالي على شكل اكتيف ايموبيليزي، ممتلكات ديالي لي زومبلوا، ولكن لا دوغي ديالو دو كاملين ان نون. هنا الفلوس اللي غنسدها ابري ان نون، وهنا الفلوس اللي غنربحها ابري ان نون. وهادو سو سون ممتلكات اللي غيبقاو ليا في لونتربريز اكثر من عام. سي بون. اوكي سيدي. موراها دونك لا كلاس 1 لا كلاس 2 كتجي لا كلاس 3. دونك لي كلاس اللي كنحتاجوهم في لو بيلون عندنا 5 ديال لي كلاس.
كلاس واحد فينونسمون بيرمانون، لا كلاس 2 لاكتيف ايموبيليزي، لا كلاس 3 شنو هو؟ لاكتيف سيركيلون اور تريزوري. يعني دوك الفلوس اللي كانوا عندي سي بون، شنو درت بيهم؟ شريت بيهم سلعه. ها انت شوف، دات فورنيسور ياك في لاكتيف 4 مشيت شريت سلعه من الفورنيسور اكريدي، دونك ولا عندي وليت كنملك واحد لو ستوك مارشانديز. هاد لو ستوك دو مارشانديز راه غنبيعو، ولكن غيبقى ليا اكثر من عام عاد نبيعو؟ لا، السلعه كتدخل وكتخرج. جبت السلعه اليوم غدا بامكاني نخرجها نبيعها، دونك كيتسمى سيركيون. لا دوري ديالو انفيريور ان نون، قل من عام. عندي ستوك دو ماتيير بروميير في المكازا ديالي، شريت المواد الاوليه، الهدف منها شنو؟ هو انني نصنع وننتج بها واحد لو برودوي في الاخر نبيعو للكليان. سي بون، دونك هاد ستوك دو ماتيير بروميير لوتيليزاسيون ديالو واش غيبقى لي اكثر من عام وانا مستوكيه في المكازا؟ لا، خصني في السيمانه الجايه نستعملو. سي بون، دونك سيركيلون، فهمتيا؟ اور تريزوري يعني حيدنا هاد لابارتي لا تريزوري كامله. دونك لاكتيف اللي عنده علاقه غير لا سيركيلاسيون، سي بون، شي حاجه كتسيركولي في النشاط الاقتصادي د لونتربريز، سلعه كتدخل سلعه كتخرج. ممكن نلقى ان كونط ديال كريونس كليون، يعني ممكن انا نبيع واحد لو برودوي للكليان ديالي، ولكن الكليان ديالي ما خلصنيش سور بلاص، ما خلصنيش دابا، قال لي صبر عليا ابري واحد 3 موا عاد نخلصك. تنقيدو في هاد لو كونط كريونس كليون. سي بون، لي تي في بي هما لي تي بي. وشنو الفرق بيناتهم؟ قلنا هادو تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني كنشري دي زاكسيون، سي بون، كنشري اسهم وسندات من عند واحد لونتربريز، الهدف منهم انني نربح، ولكن ابري ان نو عاد عندي الحق ناخذ الربح ديالي، زائد نبارتيسيبي، تيتر دو بارتيسيباسيون، المشاركه في اخذ قرارات ديال ديك الشركه. سي بون، كنتحكم في النصيب ديالي ديال لي زاكسيون اللي شريت، ونقدر نصوت ونعطي قرارات. سي بون، اوكي. لي تي في بي شنو هما؟ حتى هما كنشري لي زاكسيون. وشنو الفرق بيناتهم؟ هو هاد لاكسيون، هاد السهم اللي شريتو كنتسناه غير يطلع السهم ديالو ونعاود فيه البيع ونبيعو، ماشي ضروري نبقى نتسنى حتى يدوز العام. لا، ممكن نشري واحد لاكسيون اليوم، غدا غير يطلع لي السهم نبيع نربح فيه، الربح السريع. سي بون، الربح السريع. اوكي سيدي. دونك لي تي في بي قلنا شنو هما؟ لي تيتر دو اي فالور دو بلاسمون. دونك شريت واحد لاكسيون، جا واحد السيد شراها من عندي في لا بورس، دونك كنبيع عليه انا رابح واحد لو مونطون، دونك يتسمى واحد لاكتيف سيركيلون. بحال داك لو ستوك دو مارشانديز، شريت سلعه، جا واحد لو كليون بغى يشري مني سلعه كنبيع عليه، عاوتاني شريت لي تي في بي لي زاكسيون، جا عندي واحد السيد عنده شركه بغى يشري مني لي زاكسيون في لا بورس، في البورصه، غنبيعهم ليه وانا ربحت. سي بون، اوكي سيدي. لو باسيف سيركيلون رقم 4 شنو هو؟ كنلقاو فيه ديت فورنيسور. هاد ديت فورنيسور شنو هي؟ هي ديك السلعه اللي قلنا خديناها بالكريدي، ولكن قلنا ليه صبر عنا عود الناس تدوز واحد 3 شهور ولا 4 شهور ونخلصوك في السلعه ديالك. سي بون، ليطا كتخلص لي زامبو، دونك هاديك لامبو راح جوسكا لا فان داني خاصني نخلص لامبو ديالي في ديك التوقيت. ما يمكنش ليطا تصبر عليا حتى يدوز عامين عاد نخلص لامبو ديال العام الاولاني، لا، كل عام والا خاصني نخلص الضريبه في الاخر ديال العام. الا تعطلت غنلقى واحد البيناليتي، واحد المخالفه، دونك عندي واحد لو مونطون خاصني نخرجو. سي بون، ولكن لا دوري ماكسيموم ديالها هي ان. اوكي، هنا كنلقاو لامبو. لي زورغانيزم سوسيو شنو هما؟ هي ديك لا سي ان اس اس، لا كوتيزاسيون اللي كتخلصها على شكل مساهمات ديال الضمان الاجتماعي، ما يمكنش انك تفوت عامين عاد تخلصها. سي بون، اوكي. دونك انفيريور ان نو.
لاكتي تريزوري اكتيف وعندي هنا تريزوري باسيف. دونك تريزوري اكتيف شنو تلقى فيه؟ تلقى فيه الكونت الاول اللي هو لا بونك. تو سامبلومون لا بونك واحد الفلوس عندي في البنكه بسميت الشركه ديالي. سي بون، هادشي باش كتسمى سول ديبيتور، يعني عندي واحد لو مونطون اللي هو موجب. سي بون، عندي 100,000 درهم، عندي 20,000 درهم، عندي 10,000 درهم، دونك شي حاجه كبر من زيرو. سي بون، دونك كنملك عندي 20 30,000 درهم، ان سول ديبيتور، عندي فلوسي في البنك باسم الشركه. اوكي، عندي فلوسي في لاكاس في الصندوق اسبيس حاطهم عندي في الشركه. اوكي سيدي. تريزوري باسيف شنو هو؟ تلقاو فيه الماكسيموم ديالو 3 زوبيراسيون، غالبا كتلقاوهم في هاد لا بروميير اني. شنو هما الاهم ديالهم؟ عندي كنلقى كونت كريدي ديسكونت. شنو هو الكريدي ديسكونت؟ لنفرض انا واحد السيد بعت ليه، ماشي بعت ليه، شريت من عنده واحد المارشونديز، واحد الفورنيسور شريت من عنده مارشونديز. اوكي سيدي، هذاك السيد الفورنيسور اللي شريت من عنده مارشونديز قلت ليه اول الناس غادي نخلصك ابخي 3 موا، وعطيتو واحد الكمبياله، واحد ليفي دو كوميرس غتشوفوها في لي زوبيراسيون كورونت، وحتى هي راه شارحينها في لاشين الحمد لله. سي بون، دونك هاد ليفي دو كوميرس هي عباره واحد الورقه، اعتبرها انت بحال الشيك. غير باش نشرح لك، راه ماشي هو لو شيك بوحدو وليفي دو كوميرس بوحدها، غير بغيت نعطيك كصوره تقريبيه بحال اللي عطيتيه لواحد الضمان، واحد الكمبياله، قلتي ليه هاكا واحد الورقه على شكل افي دو كوميرس، على شكل كمبياله، على شكل واحد الورقه كتقول ليه كتعهد فيها بانك غتخلصو في السلعه ديالك ابري 3 موا. سي بون، هذاك السيد اللي باع لك المارشونديز او بيان باع لك السلعه ما قدرش يتسنى حتى دوز 3 شهور عاد تخلصو في الفلوس السلعه اللي شريتي منها. كيمشي للبنكه ديالك وتيعطيهم هذيك الكمبياله وتيقول لهم راني كنتسال الفلان فلاني اللي عنده كونت عندكم نتوما في البنكه، كنتسالو واحد لو مونطون بغيت نتخلص فيه دابا ليسكونت. سي بون، بغى اسكونتي هذاك الفلوس، ما بغاش يتسنى حتى 3 موا، عادي ياخذ فلوسو مشى لا غد ليه للبنكه وغيتخلص في داك لو مونطون ديال السلعه اللي باعها لك من لا بونك. لا بونك غتخلصو في السلعه اللي شريتي نتايا، وغتبقى البنكه هي اللي غتسنى ديك 3 شهور عاد تجي نتا وغتخلص البنكه، ما غتخلصش الفورنيسور، حيت ديجا الفورنيسور تخلص في الفلوس ديالو لا غد ليه سور بلاص عن طريق واحد لو كونت كريدي ديسكونت. و سي نورمال لا بونك غتاخد منك الفلوس و ميم طون الربح ديالها. سي بون، كاين داك الربح ديالها كيتسمى لي زاجيو، اتعاب ديال لا بونك عاد لي زانتيري. سي بون سيدي. اوكي سيدي، عندنا واحد لو كونت كريدي دو تريزوري. لنفرض انت عندك فلوسك خارجين في السوق، ما عندكش لي سبيس دابا حاليا واجد، وصلتي لافان دي موا عندك ناس خدامين معاك خاصك تخلصهم الاجره ديالهم. واش دوك الناس اللي خدامين معاك يبقاو يتسناوك؟ لا، انت ديجا عندك واحد لو كليون غيخلصك ابري 15 جور، مضمونه قانونيا، متاكد انه يخلصك وعندك ورقات جوستيفيكاتيف. ولكن انت ما عندكش سيوله حاليا باش تخلص الناس الموظفين ديالك، كتمشي للبنكه وكتطلب منهم واحد الكريدي صغير، واحد لو مونطون صغير كيتسمى كريدي دو تريزوري، كتقول لهم ابري اون سيمين نجي نخلصكم ولا ابري 2 جور. سي بون، هذا هو الفرق ما بين كريدي ديسكونت و كريدي دو تريزوري. سي بون، لا بونك سولد كريديتور وعندي هنا لا بونك سولد ديبيتور. شنو هو الفرق بيناتهم؟ هنا ما قلنا بان ديجا عندي فلوسي في البنك حاطهم 100,000 درهم، 200,000 درهم، 10,000 درهم فلوسي ديالي، وقت ما بغيتهم نمشي نخرجهم. هنا لا، هنا عندك لو موان ناقص في البنكه، يعني الفلوس غير تدخل لك من شي بيعه وشريه غطيرهم لك لا بنك هي الاولى تنقصهم تاخذهم. سي بون، دونك لا بنك هي اللي كتسالك عندك ناقص في الكونت ديالك. سي بون، اوتوماتيكمون خاص التوتال ديال لاكتيف
المجموع ديال هادشي كامل خاصو يساوي التوتال ديال الباسيف. سي بون، هذا هو البرانسيب ديال لو بيلون ملي كنبغيو نديرو لا كرياسيون ديالها. سمحوا لي طولت عليكم في الفيديو الاول، كنعتذر بزاف. باقي لنا دو كريتير خاصك تعرفهم. عندنا اون فونكسيون د ليكيديتي، يعني لاكتيف كيمشي اون فونكسيون د ليكيديتي، والباسيف كيمشي اون فونكسيون ديكزيجيبيليتي. ممكن يجوك في ليكزامان تعرف شنو هو الفرق بيناتهم. ليكيديتي تنركزو فقط على لي بيان، الممتلكات ديالنا اللي ممكن يتحولوا لنا اقرب وقت كسيوله كفلوس. مثلا قارن ليا لي زيموبيليزاسيون اون مون فالور. واش كاين شي واحد غيشريها منك؟ ياك ديجا انت خلصتي عليها فلوس وليتي كتملكها في لاكتيف لي زومبلوا، الا بغيتي تبيعها كاين شي واحد يشريها منك؟ لا، اون نون فالور ما غتجيبلكش فلوس. لنفرض عندك واحد الماتيريال ترونسبور، الا بغيتي تبيعو كاين شي واحد غيشريه منك سير بلاص؟ لا، خاصك تخلص عليه فلوس وتسنى واحد الوقت ويجيب لك الثمن، عاد داك الماتيريال ترونسبور يتحول لك فلوس. سي بون، اون فونكسيون د ليكيديتي ديال لي بيان. فاهمين؟ باغ كونطخ الا قلنا لا كاس، ديجا انت الفلوس راه عندك في لو كونط ديالك في البنك في لونتربريز، ممكن تهز يدك وتجبد الفلوس ديالك. باغ كونطخ لا بنك خاصك تهبط من لونتربريز تمشي للبنكه عاد تسحب الفلوس ديالك. الكريونس كليون، قارن ليا باغ اكزومبل لا بنك الفلوس اللي موجوده دابا عندك مع كريونس كليون. الفلوس اللي غتحول لك دابا خاصها دوز واحد المده عاد يخلصوك الناس الكليان باش تولي لك فلوس ليكيديتي. سي بون، دونك اون فونكسيون د ليكيديتي. سي بون، من الاصعب حاجه ممكن تحول لك الفلوس لاسهل حاجه الفلوس عندك في لابنك في لاكاس. سي بون، داكشي هابطين بمراحل. ستوك دو مارشونديز خاصك تتبيع السلعه عاد تولي لك فلوس ليكيديتي. اوكي، ستوك دو ماتيير بروميير خاصك ترانسفورمي لو برودوي وتنتج به برودوي وتبيعو للكليان عاد يولي فلوس. الكريونس كليون حتى دوز المده عاد يخلصوني. اي تي في بي حتى يطلع داك السهم ونبيعو عاد يتحول ليا فلوس. لا بنك خاصني نخرج من لونتربريز ونضرب واحد المسافه ونمشي للبنكه عاد ناخد فلوسي. لاكاس الفلوس ديالي واجده ناخدها بالزربه اون فونكسيون ليكيديتي. العكس ديال اون فونكسيون ديكزيجيبيليتي، هنا كنركزو على لي ديت. هنا قلنا ركزنا على لي بيان كيتحولوا ليا الفلوس كل واحد بالترتيب ديالو، وهنا لي ديت يعني كنقولوا شنو هما لي ديت اللي ممكن يتخلصوا في اقرب وقت. اول حاجه تنقولوا بان البنك سول كريديتور ديجا عندي الموان في لا بنك، دونك غير يدخلوني شي بيعه وشريه البنكه تاخذ فلوسها. الكريديت تريزوري سي بون، دونك حتى كدوز واحد اون سيمين عاد تياخذوا فلوسهم. كريديت ديسكونت حتى كدوز باغ اكزومبل 3 موا عاد تاخذ فلوسها غادا وكتزاد لا دوري ديال ليكيديتي. سي بون، دونك سمحوا لي طولت عليكم فيديو طويل بزاف كنعتذر بزاف، ولكن غنبداو سلسله دي زيكسيرسيس كوريجي ديال لا كونطا جينيرال من الزيرو من دابا حتى لا فان داني. الى عجباتكم هاد الفكره هادي خليو ليا في التعليق باش كتشجعونا باش نستمروا. اي معلومه كاينه في الكونطا جينيرال سواء في الاس 1 سواء في الاس 2 غنخدموها من دابا حتى لا فان داني سو فورم دي زيكسيرسيس كوريجي. دونك كان معكم امين، الى اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.